قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. فضيلة الرئيس المحترم لهذه الحفلة وحضرات الحكم وإخواني وزملائي، إنني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: كيف نقاوم الجاهلية المعاصرة. أيها الإخوان، إن الظروف المعاصرة قد جاءت بجاهلية جديدة مختلفة عن الجاهلية العربية الأولى تماما، تختلف عنها في صورتها وشكلها، وتختلف عنها في مظهرها ومنظرها، لكنها توافقها في روحها وجوهرها، توافقها في خصائصها وميزاتها، وتشاركها في أصلها وأساسها، وهما سنوان من جذر واحد وأصل واحد. أيها الإخوان، ألا وهي الجاهلية الجديدة المعاصرة، جاهلية العلوم والفنون والآداب والمعارف والحضارة والثقافة والقانون والنظام، وجاهلية السياسة والقيادة، وجاهلية القومية والجنسية واللون. أيها الإخوان، إن العالم كله في العصر الحاضر يتجه إلى الجاهلية، وذلك لأسباب طبيعية قاصرة، لأن أوروبا النصرانية تحولت إلى الجاهلية المادية، وتجردت من كل التعاليم الروحية والفضائل الخلقية والمبادئ الإنسانية، وأصبحت لا تؤمن إلا باللذة والمنفعة المادية، وأصبحت بقوتها المادية وحدها فيلا هائلا يدوس الضعيف ويهلك الحرث والنسل، وبانسحاب المسلمين من ميدان الحياة وتنازلهم عن قيادة العالم وإمامة الأمم وبتفريطهم في الدين والدنيا، أخذت أوروبا بناصية الأمم وخلفتهم في قيادة العالم، وبذلك أصبح العالم كله قطارا سريعا تسير به قاطرة الجاهلية المادية إلى غايتها، وأصبح المسلمون كغيرهم ركابا لا يملكون من أمرهم شيئا. كلما تقدمت أوروبا بالقوة والسريعة، كلما ازدادت وسائلها ازداد هذا القطار البشري سرعة إلى الغاية الجاهلية، حيث النار والدمار والإسراف والتناحر والفوضى الاجتماعية والقلق الاقتصادي والإفلاس الروحي. أيها الإخوان، وليس على وجه الأرض اليوم أمة أو جماعة تخالف الأمم الغربية في عقائدها ونظرياتها، وتزاحمها في سيرها، وتعارض في وجهتها، وتناقشها في مبادئها ونظام حياتها المادي، لا في أوروبا ولا في أمريكا ولا في أفريقيا ولا في آسيا. والذي نرى ونسمع من خلاف سياسي ونزاع بين الأمم، وقد حاول رجال الإصلاح والديانة أن ينفخوا في هذه الأمم حياة جديدة ويبنوا فيها روح الأخلاق والفضيلة والأمانة والاقتصاد، فأخفقوا إخفاقا تاما، وعلموا أن خلق أمة بأسرها أهون من إصلاح هذه الأمم وتهذيبها. وقد